الاخوان، السلام عليكم. كما شفتوا خدام في هذا الصالون هذا، ندير وريقه ديال هنا والعجنه كما تنوريها لكم دائما. العجنه تنديرها نخليها تشرب، هذه ما محركة ما والو هاد العجنه هذه. ونوريكم الطريقة ديال الخدمة ديال هاد الوريقه هذه، راه تطلع ناضيه، سهل عليك في الخدمه تخليك خدام مرتاح، ماشي خدام وزعما تطلع لك العجنه. اول حاجة ملي تطلع هذه، ملي تنبغي نبدا فيها تشرب، نبغي نبدا فيها كنخلط شويه في هاد الكريمه، كنخلطها ونخليها باقي ما خلطتهاش، غير تنخلطها وتنخليها. راه نسيت انا اصلا ما خلطتهاش، دابا راه ما تنصور لكم هادشي، غير تنبدا في هادي تنخلط واحد العجنه. علاش؟ ملي تنكمل هادي تلقى هادي شاربه مزيانه ديال ال finition، هي باش تنفيني. وشحال من واحد تيقول لي لا، خاصك بلانه ديال الالومنيوم، ديال الهونيكس، داكشي. انا ترتاح فيها هاد البلانات هادي، انا عندي على البلوطه هي الدور، عندي هادي وعندي هادي نفيني بها وعندي هادي نضرب فيها طالوش، وهي هي راه مليحه. انا كنخدم بالبلوطه، انا ما عنديش مع ديك الفرق صراحه، انا ترتاح فيها. غير بالنسبة للوريقه كيما قلت لكم، هاد العجنه هي شاربه، الوريقه ديالي تنبدا هكا، تنبدا هكا وتنبدا هكا. الطريقة اللي بغيت نوصل لكم فيها الخدمة ديال الوريقه هي ديما ضرب الضربة هكا، غنضرب ضربات، ولكن ديما ضربه قدام ضربه هكا. شحال من واحد يشوف، ولكن ما عرفش الطريقة ديال القاعدة ديال الخدمه. ها انا كيفاش بادي، الضربة واصله هنا، شفتوها واصله هنا، راني غنبدا هنا وفي نفس الوقت غنضرب ثاني. هذه تسمى ضربه قدام ضربه. ها شوف، ها الورقة خصني كيفاش نضربها، يعني ديما الخدمة تنديرها قدامي. ها يعني عجله وحده غندور على هاد les arcs كاملة. شوف الطريقة اللي بغيت نوصل، ديما ضربه قدام ضربه. ولا ندير لكم ديك الضرب، ديك القضية، ديك الطريقة ديال عمي الحاج، ديك الطريقة ديال دلاع، هذه ديال الناس القدام، الناس ديال الحريفيه القدام، الحريفيه العتاق. لا حنا ما كنعرفوش هذيك، لا حنا كنعرفوها اضرب ديال العجنه قدام وضرب بحال هذه الطريقة اللي تعلمنا فيها حنا وبدانا ديك ديال الناس ديال المعلميه القدام. الصراحة الناس القدام، الناس الكبار هما تيخدموا بهذه الطريقة. فهمت؟ هاي دابا لاقيت ضربه، راني وصلت لاقيت وفي نفس الوقت انت غادي نفس العملية دي، كما بديت كما غادي نفيني. ها هنا، ها ديما الخدمة تبغى غادي بها نبداها من راسها ونساليها مع تهجيها. ها نفس العملية كنبدا وصل، وهي نفس العملية غادي، نفس العملية كندورها. ها طلق لي ديك مع البلانه وعرف اش دير، ما تغيرش على البلانه، تخلي لك المواج، تخلي لك الضريبة الدريبه، طلق لي ديك مع البلانه وعرف اش غدير. هنا تسمى تلقات الخدمة ديالك كما قلت لكم، باش غادي باش داير الخدمة. هنا تندريتي الخدمة ديال غير هنا باش غادي نفينيها، ولكن كما قلت لكم راه نسيت العجنه ما خلطتهاش، ديك الشويه اللي ما خلطتهاش. دابا الخدمة، الطريقة ديال الخدمة هي اللي نتلاقاو في العجنه الثانية. اخوان، بعد ما ضربنا العجنه الاولى كما قلت لكم، يعني هذه كتبدا فيها تعجن هذه، انا تعطلت شفتوني في التصوير نسيتها، هذه هي محركة مول، هذه تكون مع تسالي، هذه مع تبدا فيها هذيك تخلطها مع تساليها مع هذيك هذه موجودة. والبلانه اللي خدمت بها في الاول ما نخدمش فيها. دابا غادي نفيني، دابا هادي تنفيني بها، حتى نخدم بها عادي، حتى نخليها ال finition. ال finition تا هو نفس العمليه، العجين كيما قلت لكم بحال هكا والو، ها هي. وال finition نفس العمليه من بديت من عند تبغى غادي بالخدمه عادي. هاي دابا تنفيني، طلع ال finition يطلع بحال شكل صحيح، ما يشرب ما والو. هذه الخدمه خويا باش نخدم هذه الخدمه ما تتحشمنيش مع ال client. ما عمرش واحد عيط لي قال لي شق ولا داكشي ما فينيش مزيان ولا. اخوان ها الخدمه تفينات والعجنه باقي خضراء، ها العجنه باقي خضراء، راني باقي تنفيني بها. ال finition كيفاش طلعت؟ ها العجنه باقي خضراء، ما كاين لا بلاستيك لا والو. الطريقه اللي جينا تنقول لكم، يعني كاين بزاف ديال المعلميه كيخدموش بهاد الطريقه هادي. دابا المشكله كاين بعض المعلميه، ماشي المعلميه كاملين، كاين بعض المعلميه كيخدموا بهاد الطريقه وكيخدموا بالعجينه صحيح. دابا كاين بعض المعلميه تيصعبوا داك القبص اللي تيكون تيحركوه تيكون ناقص، تيصعبوه هو اللي يساهل في الخدمه، تيصعبوه هو اللي يساهل في الخدمه، هو اللي غيزرب على واحد الحاجه ولا وراه تيدوز بلانا تيبري راه زربان كيدوز بلاصه كتيبان داكشي تيبري صافي راه مزيان. وهاد العجنه راه سهل ليك، هاد العجنه خدمتي بهاد الطريقه راه الاولى غتطور بها الرزاق وشويه غتفيني بها وعاد طلع الخدمه بحال هاد الشكل هذا. لا بلاصتيك لا والو، غادي تسمعها صاحبي، تسمعها ها انت، طلع الله يدير الخير.